وقتاش باش نفرحوا بيك؟ علاش تفرح بيها شنو؟ تعرس. سمعتوا حتى انتوما؟ حتى انا سمعت، قالوا مريم دباغ باش تعرس، في بالكم انتوما؟ وجيتكم استدعاء؟ ما جاكش استدعاء؟ ما جانيش. ما كان باش نعرس راك ما في بالكم روحك جاي. ما تنجم، سامحني، tellement ما عادش نستغرب منك حتى شيء. نجم نخطفك من الهري تلقى روحك في العرس. ما نعرفش، ما تنجم تعمل حتى عرس وحدك معناتها. والله la vérité، avant je pensais pas au mariage، الحق تاع ربي. Je me disais je veux continuer dans ma carrière، avoir des enfants ça va être difficile et il faut faire des sacrifices. مش بالضرورة راك تعرس تجيب صغار معناتها. نعرف، لا نعرف نعرف، mais à un moment تقول وقيت، t'as 36 ans، tu vas انت تحب تجيب صغار؟ والله moi j'adore les enfants، c'est mon point faible. اي، اما تحب تجيب، تحب تكون ام؟ اي. وتعتبر روحك ام مثاليه؟ والله انا quand tu demandes à mes copines اللي ربيت لهم صغارهم كيفاش نربيهم، je pense que اما نحب نجيب وليد، ما نحبش نجيب بنيه باش ما نتعبش، خاطر كان نجي كيفي انا وعليا. ربي يعطيك بنتك كيفك. ان شاء الله. علي تحب تعاقبني؟ تعرف روحك عقوبه؟ لا، تعب تعب، لا ما نجمش. كان بوها يطلع صعيب برشا، يعني je pense que بوها كان يطلع صعيب برشا، ça va. donc فما عرس ولا لا؟ والله des possibilités. شو كل ما نحكيو على حاجة تتفسد، donc فما عباد يقولوا لي هاك لابسه خواتم نتاع عرس وكل، ça fait des années que je les porte، ويمكن فما كيما يمكن لي كيما ما نفهمش. طبعا عينك صحيحه في كل شيء، تجي للموضوع هذا تولي. ما هو على خاطر ما يخليونيش، ma vie privée هي اللي ta vie privée، عندك vie privée؟ مازلت عندك vie privée؟ نعرفوا كوجينتك، نعرفوا الصاله، نعرفوا بيت نومك، نعرفوا الدوش، نعرفوا فواياجيت، كل شيء. كل شيء، مش من vie privée. والله بعد اذا كان مريم الدباغ يمكن. نحب نحافظ على ال vie privée نتاعي، هذه زاد كيف حاجه. ماني ندك عليك، لا possible، لا possible. هو اللي نسمعوا به الشخص هذاك؟ والله انا pour l'instant قاعدة نسمع في ثلاثة اشخاص جي مختلفين. فما كوارجي. فما كوارجي بالحق، في بالي لعب تنس انا بدل. لا لا، كوارجي. اه. نعرفوا كوارجي. اي. مع الترجي الرياضي التونسي. يمكن، انا bon نحب جمعيتي l'Espérance. اي، ما فما كوارجي من الترجي الرياضي التونسي. اي باهي. هذاك هو. وفما زوز اخرين سمعت بهم توا، في باليش بهم. فما واحد كوارجي اخر من الخليج، يكور في الخليج. نعرفش، لا لا في لا لا بيه. لا، لا في بالي مش. قالوا شافوك تتعشى معاه في باريس. ما نعرفش. ليه عاد تي صاحبي كي خويا، c'est pas pareil. لا لا لا، هذا صحابي انا وياه كي الخويا، d'ailleurs ما جبتش اسمه. ما نجبدش اخي توا. يا كيف جبت ال dossier ما خويك؟ لا لا، هذا ما راني حد، en plus لا، c'est un ami بالحق. راك حد. يا t'es trop fort. لا، c'est mon ami. والله دخت، عرقت نتاع نحيت مريتي، قعدت نغزر، قلت شكون هذا نتاع تهمه جديده؟ لا، c'est mon ami هذاك، صحابي انا وياه انا برشا. من فضلك نعطي des indices ولا؟ لا لا لا، فك علينا، لا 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 لا. فك علينا باش نخنق. لا لا. مالا. عبد اخر، فما un autre étranger، قال لك y a un autre étranger. اي يا بنتي، هما قال لك نعرف اللي قال لك، ما اعطيني الصحيح، شكون هذا الكوارجي اللي باش تعرس بيه؟ مازلت نخم، قاعدة نختار. شو قاعدة تختار؟ بالك انت في مغازه قاعدة تختار. ايه، قاعدة نختار ما بين ثلاثة هذوما. لا انت ضاربه، لا لا، انت ضاربه. نحب نختار، وهي شومي ما عنديش حق نختار. يا اخي رجال ما تتعامل معاهم كان باجيت باش تشريهم ولا؟ لا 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 لا، انا نحب نختار، نشوف شكون اللي مهنيني اكثر واحد، شكون اللي باش يقعد حياته كاملة يحبني، شكون اللي نجم يقاسيني هكا avec ال pouvoir نتاعي والكل. حتى حد. انت تقاسيني déjà. حتى حد، حتى حد لا، شوف، لا ينجم يستحملك حتى حد، لا ينجم يقاسيك حتى حد. يستحملني نجي في البلاتو مازلت قاعدة بجنبك. ساعة. لا والله لي، شوف، في الدار وفي ma relation privée، la vérité انا معروفه، ils tombent vite amoureux de moi، donc ما جانيكمش يظهر لي نهار تفول قال لكم نجموش on tombe amoureux. Ma relation معناتها personnelle. الكوارج نتاع l'Espérance مازلت معاه هذا ولا وفات؟ كلموه نجدو. باش نكلموا ننجدو؟ لا والله لا نعرف. شيء لازم نعمل هذا التعليق. هو قال لك انت sportive، علاش ما يطلعش اعلامي ولا homme d'affaires ولا ما نعرفش؟ قاعد نقرا شنو اللي تكتب عليك. بالكش يطلع ما نعرفش انا fermier ولا واحد. انت تحب تاخذ تونسي؟ انا ما يا تونسي يا جزيري، خاطر j'adore l'Algérie et les Algériens، donc يا تونسي يا جزيري، ما نعرفش، c'est les deux pays arabes اللي يعجبوني، اللي تحس معناتها. باهي. باهي و لا ولا امريكاني، حتى امريكاني باهي، راهو يقعد ساكت في الدار وما يتكلمش برشا. يلزمو مسلم. اي ما هو هذاك باش يعمل يا اخي. انا كان فما mon ex-fiancé quand j'étais jeune، il voulait devenir musulman pour moi وبابا قال لي، معناتها بابا هو اللي مخلينيش نعرس بيه. اه، وانت بوك يحكم فيك؟ مالا شكون اللي يحكم؟ فيا؟ لا لا، خاطر انا يحكم فيا مش في الانستغرام، يحكم فيا في حياتي. في حياتك. bien sûr، مش مالا باش نجي ناخذ هكاك مسيبه الدنيا لي. عندنا des générations نحافظوا عليهم وعندنا اش معناتها des générations؟ اي نحافظوا عليهم. اي ذا c'est le côté اللي ما تعرفوش خرج اليوم، ما فهمتش كيفاش بالتبربيش. اش معناتها عندنا des générations؟ تحسين النسل معناتها؟ معناتها اي bien sûr. فما لا، هذه افكار نتاع هتلر هذه. اي، انا نخمم هكاك. اسمع، انا راني niveau relation tu es raciste. على غالب. انت عنصريه. ساعات. وندين العنصرية راهو. لا لا، ساعات ساعات، مش على العنصريه، نقبل، اما انا je préfère نعرس بعبد با يختارهولي. معناتها كان با يقول لي ليه، با قال لي déjà ليه على ثلاثة اولاد، وثلاثة اولاد هذوما كنتش نعرس بهم، واحد طلياني وواحد يهودي والاخر مسلم، وثلاثة قال عليهم ليه، وثلاثة كي قال عليهم ليه سكرت الباب، بكيت الدمعات هذوكم، au revoir merci، وشديت بيتي. فهمتش انا، انت بوك يحكم فيك وتحب تاخذ طريقه تقليديه، معناتها فهمت؟ وهنا كان جي فما mariage arrangé كيما قبل راني عرست عندي برشا، ارتحت خير. وتنجم تحب انسان زوالي؟ معناها الزوالي في مخه؟ لا. ولا في مكتوب؟ فلوسه، في مكتوبه. المشكل اللي هو مش باش ينجم يقعد معايا على خاطر باش يلقاني انا عندي un niveau قوي برشا، donc باش يحس روحه نصرف عليه، باش تولي مش راجل برشا، donc لازم à la limite يكون في ال niveau نتاعي، خاطر كان باش نولي هو قدره باش يطيح، باش يقول لك مراة تصرف عليا. انت تنجمش تحب، انت تحب انسان زوالي؟ المشكلة ما عرفتش عباد معناتها قعدت معاهم برشا باش نولي نوصل نحبه خاطرو زوالي، معناتها je n'ai pas trouvé le عرسك تحبه بالزازه ولا تحبه؟ معناتها زازا تجي تغني لي؟ لا، بالزازا معناتها بالفرحه وبالواحد ومغنيه اسمها فما اغنية درا شنو. حب تعرس كلم كلم زازا. اي شنو؟ وبالزازا بالفرحه. Ah non, non, ça va être très restreint. Il y aura même pas de téléphone, ça sera à l'étranger. Outside of تونس. Outside of تونس. به. اما اللي باش نعرس بيه يمكن يحب يعمل عرس كبير، donc ذيك اللي باش نقعد. المهم اللي احنا تو عرفناه انه الوالد هو اللي باش يوافق. اي bien sûr. القرارات هذوما عند الوالد. اي لا، كان عنده هو. كان ماهيش عندك انت. ان شاء الله ما يقولش ليه وكها. به مريم، نتمنى لك التوفيق. عايشك، ميرسي. وان شاء الله ربي ينجح كل زملائنا، خاطر معاك انت فما équipe كاملة نتاع صحفيين ومعدين. اصحابكم كل معنا. مرحبا. والله. مرحبا، ونتمناو المولود هذايا يعطي اضافه. merci beaucoup، ان شاء الله. وما نحبش نحكم الا ما نتفرج. لا لا، t'inquiète pas، باش نشيخوكم ورا بالحق. باش نقطة استفهام. باش بالضحك بالجو، كيما قلت لك برشا حاجات، ça va être très sympathique et je vous conseille vivement de mettre la fréquence نتاع Baya TV 10 815 Nilsat. Donc voilà. Et en plus horizontal ولا vertical؟ هذه la différence ما نعرفهاش. Sorry. ما نعرفش. ما نعرفش، انا حطوه لي وفي l'IPTV موجودة partout، donc vu que انا عندي l'IPTV، ادخلوا في ال page بايا تي في انستغرام. التزم انك ما تعملش ال buzz الخايب. اه. التزم. معناتها التزم. قول انا راني مريم الدباغ. ليه راني مروحه. باش ما نعملش buzz خايب في تلفزه. شو اجا نقول لك، le buzz خايب يجي، ça dépend du personnage que je vais avoir en face de moi. كي نرفزني برشا وما نجمتش نتحكم في روحي، الله غالب. قص في المونتاج. ما هو قصوا في المونتاج، رصات لي قريب باش نمانجي وحدي. مريم، نشكرك برشا. Merci beaucoup. يعيشك. En tout cas, ça me fait toujours plaisir de venir te voir. يعيشك، c'est en direct. كمل هكاك. ميرسي. يعيشك، نشكرك على النصيحة. نشكر الناس الكل، نحب نعطي des bisous à مو زين ومايلون، les petits bébés الموجودين توا نتاعنا. Et à mon amoureux et mes parents et اللي يحبوني الناس الكل و les haters كيف كيف، mes amoureux اللي تحبوني الكل. اللي يحب يعرس بيا تو يبعث لي message، تو نعمل casting ونختار، وكان لزمت نعملوا émission على العرس. Allez.